Hello and welcome to the Ministry of Health. Your presence makes us happy and honors us, and today will not be complete without your generous presence. May God protect and protect you. أنا الروبوت سونتا، أول موظف خدمة عملاء لدى قسم التوعية الصحية بمديرية الشؤون الصحية بوزارة الصحة بالمدينة المنورة. I am the robot Zumba, the first customer service employee at the Health Awareness Department in the Health Affairs Directorate at the Ministry. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أستطيع أن أساعدك؟ ما هي اللغة التي تحب أن أتكلم معك بها؟ زومبا، أريد اللغة العربية. أخي الحاج، إرشادات الحج الخمسة: 1. تجنب الإجهاد الحراري باستخدام المظلات الشمسية. 2. أخذ كمية كافية من السوائل لتجنب الجفاف. 3. الحرص على تناول الأغذية من المصادر الموثوقة وتجنب الباعة الجائلين. 4. الحرص على اتباع إرشادات الطبيب المعالج التابع للبعثة الطبية. 5. عند شعورك بالتعب توجهت إلى قرب مركز رعاية صحية، منها مركز الصحي الصفية أو مركز صحي باب جبريل. هل تعاني من أي الأمراض المزمنة؟ لا أعاني، لكن ما هي الإجراءات الصحية لمرضى السكر؟ الإجراءات الصحية لمرضى السكر حج مبروك إن شاء الله. ما هي الوقاية من الإجراءات الصحية لمرضى السكري؟ الإرشادات الصحية لمرضى السكري: 1. وضع سوار أو حمل بطاقة تعريفية بالسكري ونوع العلاج. 2. أخذ جهاز قياس السكر. 3. أخذ كمية كافية من الأدوية وحفظها جيدا. 4. تجنب إصابة القدمين. 5. الحرص على الوجبات بانتظام. 6. عدم مشاركة الأدوات الشخصية. 7. معالجة أي مضاعفات فور حدوثها.